بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقال أن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه أنه كان جالسا في خلافته فأتاه رجل فقال: يا أمير المؤمنين، قد اشتريت دارا وأريد أن تكتب لي عقد شراء. فنظر أمير المؤمنين إليه بفراسة المؤمن فعلم أن الدنيا قد تربعت في عرش قلبه واستقرت في سويداء عينيه، فأخذ القلم والدواه وكتب هذا العقد، فقال فيه: بسم الله الرحمن الرحيم، أما بعد، فلقد اشترى فلان الميت من فلان الميت دارا في سكة المذنبين وفي بلدة الغافلين يحدها 4 حدود. الحد الأول ينتهي إلى الموت، والحد الثاني ينتهي إلى القبر، والحد الثالث ينتهي إلى البعث والجزاء، والحد الرابع ينتهي إما إلى جنة وإما إلى نار. فبكى هذا الرجل واتعظ وعلم أنها فعلا الدنيا ذاهبة وحقيرة، والبقاء ودار القرار هي الآخرة. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من أهل الجنة. بكى وقال: يا أمير المؤمنين، أشهد الله ثم أشهدك أني قد جعلت هذه الدار صدقة في سبيل الله، لعل الله أن يبدلني دارا خيرا منها. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بنيها. والله لا تبنى القبور ولا تبنى القصور ولا تبنى الدور في جنات ونهر إلا بمثل ما أنتم فيه الآن، في صلاة في المساجد من الفجر إلى الليل وذكر وارتباط بالله. أما الدنيا فإنك إن آتاك الله منها شيئا فليست بمحرمة، لكن افعل كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه، قال: أيها المؤمن، اجعل الدنيا كأنها دابة تمتطيها، اجعل الدنيا كحذاء أكرمك الله تنتعله، إياك أن تجعل الدنيا فوق رأسك، بل اجعلها بساطا تطأ عليه. الدنيا إن كان معك شيء فأسعدك في الآخرة قبل الدنيا، وإلا فوالله إنها عليك وبال، والله إنما تجمع لغيرك. والله لقد صح عنه صلى الله عليه وسلم، أو أنه حديث حسن أذكره عند الترمذي، قال: إن الفقراء من المؤمنين يدخلون الجنة قبل الأغنياء من المؤمنين ب500 عام. 500 عام. نحن في الدنيا لو يتقدم عليك واحد وأنت في سيرة دقيقة لآلمك قلبك، فكيف ب500 عام؟ فأسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب أناب واستغفر. أيها الأحبة، دنيانا أعطيناها أكثر من حجمها، أي والله أكثر من حجمها. والدنيا ليست القضية، ليست جمع مال، لا، الدنيا هي أن تدخل في قلبك وتستقر فيه. ولذلك عندما تتحدث أحيانا عن الدنيا يأتيك من يقول: لو سمحت أبشرك، الحمد لله والله ما أني من أهل الدنيا. ليه؟ قال: والله ما أجد، ولو ما أقاضي به المستأجر أو صاحب الدار، ولا أجد قيمة الفاتورة. وليس هذا، إنما الدنيا هو الذي مشغل عقله بالدنيا ليل نهار، همه، تفكيره، غاياته، أهدافه، طموحاته، آماله، ليل ونهار مع الدنيا. في مجلس يجلس أشغلك بالدنيا ولو لم يكن بيده شيء. هذه هي الدنيا، هذه حقيقة الدنيا. وبعض الناس يا إخوان عنده من الأموال ما الله بيعلم،
والله إني لأذكر قصة رجل باقي حي من الصالحين أحسبه، والله إني لأعلم أنه مليونير، بل والله ملياردير زادها الله من فضله. وهذه القصة وقفت عليها قبل حوالي 16 سنة من الآن. الرجل هو طالب علم، هذا الرجل طالب علم، لو قلت لكم من هو ربما تعرفونه. قال لي بعض طلاب العلم معه، إنسان مسكين بسيط عزابي ما عنده شيء، قال شوف أنا عندي أرض خام في مكة في المكان البين، أرض خام كبيرة جدا، فدور لنا أنتم بعض الشباب عشان تأخذون إيش الدلالة، تأخذ الدلالة. قال طيب. المهم بحث وجد 3 من رجال الأعمال يشترون لنا كبيرة وغالية جدا، فقالوا نحن نتساعد بها ونخططها ونزينها. طبعا قبل ذهب إليه فقال يا ابن الحلال الآن وصلنا نحن 8 دلالين نبغى الدلالة، فكم تعطينا؟ قال أعطيكم على المتر أظنه قال 2 ريال. طبعا هذه الأرض تعتبر ملايين، مئات الملايين من الأمتار. الشاهد أنه يعني وجد لها سعر مع اللي بيعطيهم، كانت الدلالة 40 مليون وهم 8، ويصير كل واحد 5 مليون. فرح هذا الرجل وجاء بعد ما تمت يعني الاتفاق، وكان الرجل معتكف في الحرم الشريف، وكان فين؟ تحت المكبرية. فجاء جري عنده وقال يا طول العمر أبشرك، وجدنا أنها بيعت بمبلغ أظنه قال 600 مليون. قال حسبي الله ونعم الوكيل، تلاحقوني بالدنيا حتى هنا، أقسم بالله ما أبيعها، والله ما أبيعها يا ناس، أنا في اعتكاف خلوة بالله وتلحقوني والله ما أبيعها. طبعا الحرم الدولي هو عند حسن القصد. من هو هذا الشيخ؟ عشان بعضكم لا يبدأ يفكر، هو الشيخ يوسف العطير. يوسف العطير كان في الرياض، الآن في المدينة. أسأل الله أن يزيده من فضله ويزيدنا. فبعض الناس إخواني الدنيا في كفه وليست في قلبه. قضية إذا أصبحنا نهتم حتى في الصلاة شغلتنا. أخي الحبيب متى نخطط؟ حتى لو يجيك ضيف بكرة بعد أسبوع تخطط، وفي أدق التفاصيل، وش بجيب وكيف بطبخ وفين بطبخ ومن أعزم وش الفاكهة اللي بيجيبها وش المشروبات، وكل متى قلط متى دقائق التفاصيل شيء تافه. الشيطان واللي قد عاد الله يصلح الشباب اللي عاد ملك وضبط أموره أبد في كل صلاة، وإذا هو قد تزوج وأقام العرس وخلف، واللي عنده عمارة باقي مشقوفة وقد انتهى وقد سكن وقد زين. وسبحان الله تاجران من هذا البلد المبارك، تاجران صليا بجانب بعض، انتهت الصلاة، قال واحد منهم قال يا أخي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إيش فيك؟ قال والله أني ما تركت مدينة في الصلاة من مدن المملكة لو جيتها، من تبوك إلى نجران. قال يا أخي احمد ربك إنك داخل المملكة، أنا والله ما خليت دولة من الأرجنتين إلى الصين. شو سبحان الله بحمده. ولذلك والله يا أخوان يقول لي واحد قبل أيام، يقول اشتغلت مع أظن واحد أو قال مع أكثر واحد أخ يمني فاضل وكلهم رجال أعمال، والله إني كرهت حياتهم. والله يا واحد فيهم ما ينام إلا على 9 حبات تنومه، ولا يستيقظ إلا بمثلها. يقول وأنا الحمد لله راتبي والله ما يلحق، لكن أشهد الله أني مبسوط وسعيد. الدنيا أخي الكريم وإن قلت وإن كثرت هي التي توصلك إلى الله. الدنيا هي مطيتك إلى الله. النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أرسل كما في الصحيح أبا عبيدة إلى البحرين، والبحرين تراها كانت الأحساء، تسمى البحرين الآن، وما جاورها القطيف والبقيق والهفوف في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. المهم فجاء أبو عبيدة تقريبا في الليل، فسمع الأنصار بمقدمه ومعه شيء من الخراج والمال، فصلى يعني الأنصار الذين في عوالي المدينة أتوا فصلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الغداء الصبح. فلما انصرف إليهم تعرضوا له فتبسم وقال كأنكم سمعتم بأبي عبيدة قدم بشيء من المال. قالوا أجل يا رسول الله. قال أبشروا وأملوا، فوالله ما الدنيا أخشى عليكم انتبه، ولكن أخشى أن تبسط لكم كما بسطت على الذين من قبلكم فتتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. هل أهلكتنا الآن؟ أباؤنا كانوا في إيش؟ في فقر، وأجدادنا أشد، ونحن الآن نحمد الله. والله ما نفسك في طعام أو في لباس غالبا إلا ويأتيك وتختار ما شئت. الآن نشكر الله عز وجل،
لكن هل السؤال هنا، هل أهلكنا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عندما فتحت لنا الدنيا وبسطت؟ نعم. كيف هلكتنا؟ هلكتنا بمثل ما قال صلى الله عليه وسلم في حديث حسن في مسند الإمام أحمد، قال: دب إليكم داء الأمم قبلكم، الحسد والبغضاء هي الحالقة، حالقة الدين لا حالقة الشعر. فالذي أهلكنا الآن الحسد، البغضاء، الشحناء، التقاطع، التهاجر، التنابذ، الفرقة، سوء ذات البين. الإخوان الأشقاء الآن بينهم شر على الدنيا. فلان ليش يعمر وأنا ما أعمر؟ فلان ليش موظف وراتبه كذا بل حتى وصلت إلى ربما لماذا فلان زوجته أهلي يحبونها، أبوي وأمي وزوجتي ما يحبونها، وتقاطعوا وتنابذوا. كان قديما آباؤنا وأجدادنا ولحقنا هذا ونحن صغار والله يا أخوان يقتسمون، حتى صفحة التمر يأتون بها من السوق يقتسمونها. والله القهوة يأتي الإنسان بشيء من بسيط من القهوة من السوق يعطي جيرانها منها. ولذلك يقول ربي جل جلاله آية نقرأها وننساها ولا نعرفها ولا نقف عندها. كلا إن الإنسان لا يطغى متى؟ أن رآه استغنى، فلما استغنينا طغينا. الآن من هو جارك؟ من يساكن معك في الدور الثالث الدور الثاني؟ والله أكثر الجيران ما يعرفونهم، لا والله ما يعرف جار، والله ما أحد يزور ولا يعيد حتى العيد. تنابذنا، ما أحد يحتملك حتى في موقف سيارة ربما يقيم عليك دعوة، ليش توقف؟ مرة جيت أنت ما لقيت موقف وأنت مستعجل وقفت ربما يقيم عليك دعوة. فيا أخواني الدنيا كلما كما قال الإمام الحسن البصري سيد التابعين الذي قال عنه أهل العلم كلامه ككلام الأنبياء رحمة الله عليه، قال: إن العبد إذا أعطي من الدنيا شيء قيل له خذها وخذ مثلها حزن، خذها وخذ مثلها حزن، لأنها دار بلاء. ولذلك مصداقا لقوله انظر أنت في بيت، كنت ساكن في بيت شعبي مشي الحال في حارة ضيقة الشارع 10 ويلا تخارج نفسك، الآن عندك سيارة اسمه عندك عمارة فل يعني لا إله إلا الله أطرافها وجوانبها، ولكن والله تعلم أن حياتك كانت سعيدة في ذلك البيت، والآن جاءك من الهم والضيق والحسرة والكبت والقلق والأرق ما الله به عليم. فالدنيا كلما أزددت منها كلما كانت عليك وبالا، إلا من قال كما قال النبي صلى الله عليه وسلم قال بماله هكذا وهكذا وهكذا عن يمينه وعن شماله ومن أمامه ومن خلفه، هذا فقط الذي ينجو وإلا فلا نجاه. أسأل الله بمنه وكرمه أن يجعل الدنيا التي أعطانا الله منها عونا لنا ولكم على طاعة الله، وأن يجعلها مطية لنا ولكم إلى الله وإلى الدار الآخرة. أسأل الله أن يسكن هذه الدنيا في أكفنا ولا يسكنها في قلوبنا. أسأل الله جل جلاله أن يحسن لي ولكم الخاتمة، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعملا صالحا متقبلا. بيض الله وجوهكم وشرح الله صدوركم وغفر ذنوبكم وستر عيوبكم وأقال عثراتكم وجبر كسوركم، وجمعني الله وإياكم في جنات ونهر. الله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.